كل تسابقوا يلي بيصل لهون اول. روحوا لهنيك وقفوا شوي. ايه وطفولته تعذب طفولته، ما في مدارس، تأثرت كثير حياته. يعني شاف كل شيء قدامه، ايام الذبح وايام السلاح وايام الطيران وايام الضرب، يعني تأثرت حياته كثير مو شوي. والله اتمنى له يعني السنة يعني احسن من الشيء شافه ايام طفولته، ان شاء الله الايام الجاية احسن ان شاء الله. وهلا ان شاء الله عم نفتح له يعني صفحة جديدة، عم درسه وعم معلمه وكذا هون بالشام. بدي انا السنة الماضية كلياته بدي اعمل له حياة حلوة، بتعرف.